شو عم تعمل هون ولان؟ مشان الله هلا بروح يا عمو، الله يخليك لا تضربني. لا تخاف لا تخاف، مشان الله هلا بروح بسليل الدنيا، مشان الله يستر على عرضك. لك انت من شو خايف؟ من وين هربان؟ ضربت ولد بالحارة. الشبرية ما؟ هات لشوف، هات. ليش؟ لك هات لهون، هات، إذا مسكوها معك بياخذوك على المخفر، أنا بخبي لك إياها. معقول أب سما وعنده هيك شبرية ظريفة؟ أنا خايف. لا تخاف لا تخاف، خليك أنت متخبي هون، أنا هلا بطلع على الحارة بدقدس بشوف شو الأوضاع، إذا هديت برجع بخبرك. يعني ما رح يشنقوني؟ والله ما بعرف، هلا بسألك، بس المهم أنت ما تتحرك من هون نهائي. حاضر، ما رح أتحرك. بري عليك.